كرغل استرالي. حتى ما تخرج بابا علي. ايه؟ مصطفى شنو يا طيب جاسم الاسود لابس برده؟ لا لك حلوة حلوة ابو سعود. اي والله حسن، والله والديك، والله والديك تعبناك اليوم. التاريخ ايه حد يركز على الكاميرا، خلي بس بس الراس. سهلة شلون؟ ايه هذا مو عظم، نص عظم. ثلاثة على ايد واحدة. ايه ايه انت اعرف ماما. هاي سهل. يلا سهل شنو هذا؟ مو ايش بتبين بعد كذا تضحك. تبقى. انت لا لا هذا ما والله العظيم ترجع. Oh!